السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في قناتي حكاية طبخة مع آية جمال. النهاردة بقى فيديو مختلف، لا هو طبخ ولا هو روتين ولا مشتريات، هو الشقة بتاعتي الجديدة. اللي وعدتكم قبل كده في فيديو المشتريات اللي فات ان انا هبقى اوريها لكم ان شاء الله. انا نقلت فيها من حوالي شهرين وشوية، بس كان لسه في باقي فيها حاجات في الكهرباء وحاجات في السباكة وكده، فما كانش خلصت. هي دلوقتي خلاص كل حاجة خلصت، فقلت بقى اصورها لكم بقى على بعضها. ده اول حاجة عندي الريسبشن بتاعي اهو، في نيش، وعندي الانتريه، والغسالة بقى هنا مكانها هنا. انا عندي الشقة القديمة كانت اوسع من الشقة دي. بس طبعا الشقة دي في مكان احسن بكتير، في فرق كبير. وفي نفس الوقت طرق احلى في كل حاجة، يعني مدارس افضل، فهنا منطقة افضل. وفي نفس الوقت الشقة هنا انا اخدتها كانت دهانات وحشة جدا، عارفين ليه العسل بتاع زمان السبونج ده. وفي نفس الوقت ما كانش فيه سيراميك، يعني كان بلاط عادي كده بتاع زمان، اللي هو البلاط الصغير ده. فطبعا بقى انا غيرته، فعملت الشقة كلها سيراميك من اول وجديد. الريسبشن والاوض والمطبخ والحمام وكله، كسرت السيراميك بتاع المطبخ والحمام وكمان كله. ويعني غيرت كله، عملته من اول وجديد زي ما انتم شايفين كده. كل حاجة جددت، والكهرباء الريسبشن كله كان فيه مفتاحين بس. وكان يعني الكهرباء قليلة جدا، ما كانش فيه حاجات كتير. فانا عملت الكهرباء من اول وجديد، السيراميك كله من اول وجديد، كل الشقة مطبخ وحمام وكله. والدهانات كلها طبعا من اول وجديد. وفي حاجات حيطان اتشالت واتحطت يعني هوريكم، بس ده في المطبخ الحيطان دي. المطبخ والحمام غيرت التقسيم بتاعهم، ويعني بدلت المطبخ مكان الحمام وكده. ففي حاجات كتيرة، اما ادخل على المطبخ هوريكم ازاي. برضو كانت فكرة حلوة تستفيدوا منها للناس اللي مثلا عندها نفس المشكلة اللي خلتني اغير الحيطان. فزي ما انتم شايفين هو الريسبشن عندي. اول حاجة زي ما قلت لكم النيش هنا، عندي النيش بتاعي 130 سنتي. مودرن، محبش كبير قوي اهو. وعندي هو الانتريه بتاعي ده النت حاطه فيه. وهنا الترابيزه دي زنقه كده في النص بين ال الكرسي ده والكنبه دي. بالطول كده احسن، لان كانت واخده مساحه، فهي كده يعني بقت احسن في المساحه من حيث المساحه. عندي ده اهو كمان. عندي هو السيراميك عملته زي ابيض فيه رصاصي بسيط كده. وعندي كمان الترابيزه اهي. دي الترابيزه بتاعت الركنه. ودي الركنه بتاعتي. الركنه دي الكفر معمول جديد، ده كفر مش القماش الاصلي بتاعها. حبيت اعمل كفر يحافظ عليها. وفي نفس الوقت يعني هو لونه مش فاتح قوي برضو، هو يعني مش بيش فاتح، هو غامق شويه. هو مدي درجتين مع بعض. هو القماشه دي اسمها جلد مقلوب، بس هي حلوه قوي يعني، جميله بصراحه. مش بتنحل زي القطيفة. وفي نفس الوقت حلوة، مش يعني ناعمة كده وطرية يعني. مش طرية، هي ناعمة ومريحة جدا في القعدة جدا يعني. بس هي يعني يعني تخينة كده وحلوة يعني، مش طرية، مش خفيفة، تقيلة. وعملت الخداديات بقى ايه، الكيس بتاع الخداديات. عندي 12 خدادية، عملت كل 4 بشكل. يعني عندي دوت، وعندي الشكل ده، وعندي الشكل بقى اللي هو من نفس قماشة الركنة. والحافظات دي برضو جديدة. كان عندي الحافظات اللي هي ما كنت متجوزة بيها من حوالي 7 سنين وشوية كده. فكانت الحافظات اللي هي القديمة شوية، اللي كان شكلها يعني مش عارفة اقولكوا ازاي، بس مختلف. فالاشكال دي طلعت حلوة اهي. في تركي، بس يعني ايه الميزانية كانت باظت طبعا بعد كل التوضيبات دي. فقلت دي دلوقتي، وكمان يعني ايه عملية اكتر يعني في الغسيل وكده احلى. تانية تحسي ان انتي هتغسلي سجادة لانها تخينة. فدي عملية، وفي نفس الوقت الالوان فيها كتير كمان. الشكل ده عجبني قوي، لان داخل فيه كذا لون. يعني انا عندي السجادة تحت اهي، اهي. السجادة لونها رصاصي في بيج، درجتين من البيج زي ما انتم شايفين، يا ريت لو باينة بس.
فكانت هتليق مع الركنة لان فيها بيج، بس انا عشان يعني بتتبهدل بغباء يعني، مش بتستحمل خالص. ف... فمش كل شويه هنشيل السجاده ونغسلها بقى، ويعني احنا كمان في الشتاء يا جماعه، فكفايه يعني ايه ان احط حافظ تحافظ عليها. وانا كمان عندي اطفال صغيرين، يعني عندي بنتي واحده 2 سنتين ونص، وواحده عندها 6 سنين ونص، فيعني بهدلوا الدنيا. بس زي ما انتم شايفين كده، فالحافظه بصراحه حلوه، بتحافظ على حاجه. تعالوا بقى اوريكم اوضه الاطفال اهي. انا عندي هنا صح المكتبه دي لسه هحط فيها حاجات، يعني هي لسه فاضيه ما فيهاش حاجه. دي كنت حطاها في اوضه الاطفال، وكنت حاطه فيها العاب وحاجات اطفال. بس جت الاوضه هنا صغيره، في الشقه دي زي ما انا قلت لكم، الشقه التانية القديمه كانت اكبر. بس كان فيها حاجات مش عجباني كتير في الدهانات، في السيراميك والحاجات دي. فهنا بقى انا عاملاها على مزاجي زي ما انا عايزه، وفي نفس الوقت المكان يشفع لها طبعا. فانا بقى هبقى اجيب هنا تحف كده تنفع بقى في الريسبشن، لاني بقيت في الريسبشن دلوقتي. والغسالة برضو الكفر بتاعها كان لونه احمر فشيلته، فعايزة يعني كفر بني، بس لسه مش لاقيه يعني بني سادة في المكان جنبي، فلسه بدور عليه. بس وعندي بقى اوضه الاطفال، كان عندي في اوضه الاطفال مشايات كبيره كده عليها حاجات اطفال، يعني فيل كده وعارفين بو والنحلة اللي معاه دي، كانوا ال3 موجودين عندي على الموكيت كده، كان 2 موكيت كبار. بس هناك كانت المساحة، يعني هنا المساحة عندي الأوضة 3 في 3 وربع بس. أو يعني مش 3 بالظبط، هي 200 وحاجة و80، 200 حاجة و80 في 3 وربع، فصغيرة طبعا. فكانت هناك المشايات كانت كبيرة وبرضه مش باينة فيها، لأن هي يعني كانت هناك القديمة كانت 5 متر، 5 إلا ربع في 4 ونص، كانت أكبر أوضة عندي، كانت أوضة الأطفال. بس كانت برد جدا في الشتاء زي ما احنا عايزين كده. اما دي يعني صغيره في نفس الوقت جوه خالص بعيده عن الشباك، تاني كانت على الشارع، فدافيه جدا يعني. ساعات مثلا لما تضغطي كتير من كتر الغطا في عز التلج اهو، تحسي انك حرانه، فاهمني؟ هي دي ميزه برضه. وفي التلاجة حطيتها معاها، وهقول لكم برضو السبب. انا عندي المطبخ، كنت هتنازل عن اجزاء من المطبخ بتاعي، المطبخ هنا اصغر. كنت هتنازل من اجزاء من المطبخ الالومنتال، علشان احط الاجهزه اللي هو التلاجة جوه. فحطيتها بره على اساس ان ايه، ما اضيعش من المطبخ الالومنتال بتاعي، وانا كله طبعا كنت محتاجاه، يعني حاطه فيه اطقم الحلل والاطقم بتاعتي كلها. فكان هيعمل لي ازمه اصلا في الحاجات بتاعتي، بتاعت المطبخ. فانا كده، وهقول لكم برضه عملت فيه فكره حلوه قوي، استخدام حلو، استغلال حلو قوي للمساحه. برضه هوريه لكم، هتشوفوا ازاي لو عندكم مطبخ صغير ازاي تخلوه ياخد اكبر مساحه من المطبخ الالمنتال. عندي كده بقى اهي السراير بتاعتي، السريرين دول 120. وعندي دي قطعه بقى من المطبخ، يعني حطيت كل المطبخ بتاعي برغم انه كبير. كان يعني المطبخ القديم اكبر بكتير من اللي جوه، بس عندي استغليت المساحه كويس بطريقه كويسه. وبقى عندي القطعه دي سبتها هنا وخلاص في النص، لان الكومودينو مش ما ينفعش يجي بينهم اهو. فيها شباك صغنن كده. وهنا بقى ايه، هنا بقى الجزامه بتاعتي اهي، وفوقيها التلفزيون بتاع الاطفال تلفزيون عادي غير الشاشه بره في الريسبشن. اما هنا في الريسبشن، اما هنا اوضه الاطفال فيها اللي هو العادي ده. وبالنسبه للجزامه دي قلاب. ونصيحه مني يا جماعه، اللي بيعمل لسه الايام دي جزامه ما يعملش القلاب خالص، القلاب مش عمليه ومش حلوه. انا عاملاها عموله والله وجميله، يعني تقيله كده وخشب نظيف وعليها قشره كمان. بس للاسف طلعت مش عمليه خالص، عشان القلاب بتفضل الجزم تقع ورا، تفضلي تطلعي بقى بتبقى مقرفه جدا. فاللي هيعمل جزامه الايام دي او هيشتري عامه ما يجيبش قلاب خالص. وعندي هنا اللمبه السحريه دي اهي، بفتحها بالليل عشان الاولاد، حلوه قوي برضو، تعمل الوان كتير كده. بس كده اوريكم بقى كده خلصنا اوضه الاطفال. ودلوقتي بقى اوضه النوم اهي. اول ما تدخلي في وشك على طول الدولاب، وبعد كده اما ادخل انا يعني وبعد كده السرير بقى على ايدي الشمال، تحت الشباك على طول. في عندي هنا شباك زي اللي موجود في الريسبشن بالظبط،
شباك على منتال كبير كده، وبرغم ان هو السرير تحت الشباك على طول لان الاوضه دافيه جدا برضو، هي الشقه كلها عامه دافيه الحمد لله يعني. الجو بره يبقى ساقع جدا بس الشقه عندي تبقى دافيه مادام قافله الشبابيك وحلوه جدا يعني مش برد. فحتى اهو يعني ما تشوفوا الشباك اهو هوريهولكوا، الستاره كمان تقيله، فمش مدخله اي هوا خالص. مادام الستاره مقفوله الشباك مقفول مفيش اي هوا نهائي، تلاقي الدنيا دافيه جدا. عندي كده حتى وراه بقى اللي هي الشماعه، وحتى المكنسه الكهربائيه ومروحه، المروحه طبعا مغطياها على اساس بقى الصيف ان شاء الله بشيل طبعا غطا، هتبقى يعني مش متبهدله قوي، بس هو طبيعي كده كده برضو بشيلها وبلاقيها متبهدله شويه وبغسلها برضو. فبنضفها برضو، وكل احوالي هي طول ما شغاله بتتبهدل وبتتغسل كتير. عندي هنا التسريحه للاسف فيها خرابيش بقى، كانوا هما بيطلعوها فاتخربشت منهم. عايزه ابقى ادهنها ان شاء الله، يعني مضايقه منظرها كده متخربشه خالص يعني. وعندي ظهر السرير برضو فيه كام خربوش كده بس مش باين قوي، اللي اتبهدلت بجد التسريحه. وعندي الدولاب بتاعه اهو، هي الاوضه كلها مودرن وعفش كله مودرن عامه، ما بحب المودرن اكتر من ستيل. ابسط كتير ويعني بحس انه مريح للاعصاب اكتر كده، ما اعرفش يعني هي ذوق لولا اختلاف الاذواق يعني. بس هي دي بقى اوضه النوم. زي ما انتم شايفين كده، وفي السجاده في الارضيه كده برضو. وعندي هنا الاتنين كوميديين جنب بعض. شايله الاوكر بتاعه الدرج اللي تحت عشان في حاجات بتتكسر، فعشان عندي صغنونه ما بسيبش حاجه في حالها، شايله منهم الاوكر. اهو يعني يا رب تكون برضو ايه يعني عجبتكم نظامها. قولوا لي رايكم برضو في التعليقات. ايه رايكم في عامه في كل حاجه في الشقه، قولوا لي ايه رايكم فيها. بس بوريكم المطبخ والحمام. اول حاجه بقى عندي في دخله المطبخ والحمام كده، عندي الحمام في الوش، وهو ما كانش كده، كان هنا تفتحي تدخلي من الطرقه تلاقي المطبخ في وشك على طول، ما فيش الحيطه دي، الحيطه المقفوله على الحمام دي ما كانتش موجوده، كان مطبخ مفتوح بقى خالص من اول ما تدخلي من الطرقه مفتوح قدامك. فكان ده عامل هدر كتير المساحه. فدلوقتي كان عندي كان يبقى كان الحمام كان مكان المطبخ، كان ده مطبخ بس ما كانش فيه حيطه اهو. انا بقى قلبته حمام، وطبعا عملت سباكة من اول وجديد، ما هو السباكة اتغيرت تماما، المطبخ بقى مكان الحمام. وعملت هنا بنيت حيطة، زي ما انتم شايفين كده طالعة حيطة، اللي هي دي اللي على العلاقات الفوق دي. فبقى عندي قسمتها، الطرقة حتى كانت صغيرة عن كده فوسعتها، علشان انا قلبت ده مطبخ، فعشان يدخل فيه المطبخ ويدخل فيه البوتاجاز وكده الحاجات بتاعتي. فكان تقريبا دخلة الحمام كانت الباب دوت يعني مش مكمل 60 سنتي تقريبا، صغير خالص. وكان فيه بانيو، ما اعرفش ازاي يعني كان بالحجم ده دخل فيه بانيو. وسعته طبعا، وسعت الطرق وبنيت حيطة، اللي هي الحيطة دي قفلت بيها على هنا فبقى حمام، وخليت المطبخ ناحية جوه كده. دي الفكره اللي بقول عليها، في ناس لو عندهم النظام الوحش ده ان تدخلي تلاقي نفسك في المطبخ وبعد كده تدخلي الحمام، فاي حد عندك غريب تلاقيه داخل الاول على المطبخ يعدي على المطبخ يدخل منه الحمام، لا. فحته التبديل دي حلوه جدا، فلو كده بدلي مطبخ مكان الحمام، صح هيبقى مكلف شويه ان انت هتغيري المطبخ مكان الحمام وكده. هيتعملي سباكه من جديد، والغاز عندي اتغير خالص طبعا مساره، انا كان عندي هنا بس وصله واحده للبوتاجاز، وعندهم كانوا هم عاملين سخان كهرباء، فانا عامله سخان غاز، فعملت وصله جديده وصلت من الوصله بقى اللي هي كانت وصله الحمام دي اتلغت، اتأثرت يعني ودخلت بقى المطبخ. وعندي هنا المطبخ بتاعي عاملاه دورين زي ما انتم شايفين كده، بطلع بالسلم بقى لو عايزه اللي فوق، دي حاجات اللي بستخدمها قليل جدا حطها فوق، الحلل الكبيره قوي الحاجات اللي هي ايه مش بستخدمها بكتره، دي كانت واقفه كده في الارض جنب التلاجة، فانا حطيتها يعني ايه فوق المطبخ القطعه التانية بس. وعندي هنا الشفاطه اهو، وعندي سخان الكهرباء، كنت السخان الغاز كنت عايزه اعمله في الحمام وصممه لا بتوع الغاز لازم يتحط في المطبخ، فحطولي بقى في المطبخ. وعندي هنا المطبقيه التركي دي، يعني صناعه مصري بس النظام بتاعها تركي. سيراميك كله جديد طبعا، انا عملت المطبخ والحمام زي بعض، وده كان سيراميك بتاع حمام هناك في المعرض، بس هو شكله عجبني، ينفع ده وينفع ده وشيك جدا، انا عجبني شكله قوي.
فاكتر حاجه بسطاني جدا جدا السيراميك اللي بتاع الحيطان حلو قوي، يعني انا عجبني، حاسه شكله لذيذ جدا. وحتى تحسي يعني انا بقيت احب المطبخ بتاعي جدا. المطبخ القديم ما كنتش بحبه الصراحه، يعني السيراميك كان حلو مش وحش، بس السيراميك ده احلى والذ كتير. وعندي هنا ضرفه زودت ضرفه، خليتها بقت ايه، ضرفه زي بتفتح بس ادخل من الضرفتين دول، فحتى فيها الحاجات برضو اللي مش يعني ايه، ينفع اخدها من الجنب كده. بس زي ما انتم شايفين كده، دي فكرة حلوة برضو، استغلال المساحة، احلى استغلال المساحة. عندي فرن الكهرباء اهو، عندي بقى الرخامة زي ما انتم شايفين، لونين عشان جيت وانا في النقل كده واحدة منهم اتكسرت، فاضطريت اكمل برخامة لون تاني. اللي عندي لو المتابعين يعرفوا ان انا عندي اللي هي الحمراء اللي هي القديمة اللي هي اللي في الوش دي، فكملتها بالرصاصي دي شكلها احلى. فيعني بس بقى كملت ايه، وقلت بعدين ايه ابقى اغيرها، او بقى انا بعدين فكرت في فكرة تانية، ان اجيب ستيكر بيتلزق على الرخام واخلي الرخام كله نفس الشكل بالستيكر اللي بيتلزق، بتكلفة اقل بكتير جدا وهي نفس الفكرة. بس وعندي البوتاجاز زي ما انتم شايفين كده في النص ما بينهم، وفوقيه الشفاط والشباك، او برضو فكرته حلوة الشباك، مفيش ظرف بتفتح بينزل ويطلع كده. اهو زي ما انتم شايفين بقى الغاز هنا، او زي ما بقول لكم كل الغاز الوصلات الجديد دي كلها جديده، عشان هنا كان حمام، وكان حمام وفيه السخان بتاعه كهرباء كمان، يعني ما كانش فيه وصله غاز هنا، فعملت ليه السخان وللبوتاجاز للاتنين دخلت لهم من هنا. بس الشقه نفسها كان فيها الغاز واصل يعني ايه لحد بس ايه المكان اللي هو بقى حمام دلوقتي. اهو بقى زي ما انتم شايفين اهو بقى الرخامه، فهعمل اشوف ستيكر شكله حلو كده لذيذ، واعمل كل المطبخ، اغطي كل رخام يبقى كله نفس الشكل، بس يكون لايق برضو على ايه المطبخ وعلى السيراميك بتاعه، عايزاهم اعملهم ايه نفس الشكل. ان شاء الله برضو ما اعمله هبقى اصوره فيديو وهوريكم برضو وانا بعمله، عشان لو حد عايز يجدد مطبخه وحد عنده نفس المشكله، رخامه اتكسرت وبقى مختلفين عن بعض، فتقدري ايه تخليهم كلهم نفس الشكل. بس فيا رب يكون الفيديو عجبكم، اكتبوا لي تعليقاتكم في التعليقات، اكتبوا لي رايكم في الشقه عامله ايه، انا مبسوطه بيها، ويا رب تكون برضه عجبتكم زي ما انا شايفاها كده. وما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وتشتركوا في القناه. شكرا قوي، سلام عليكم.